البلد آمنا، رب اجعل هذا البلد آمنا، رب اجعل هذا البلد آمنا. اللهم احفظ جنودنا المرابطين على حدودنا وثغورنا، اللهم تقبل موتاهم في الشهداء يا رب العالمين، ومن على جرحاهم بالشفاء، وردهم إلى أهلهم سالمين غانمين يا رب العالمين. اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم وفقه وولي عهده وسائر ولاة المسلمين لما فيه عز الإسلام وصلاح المسلمين يا رب العالمين. اللهم واشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين على الطغاة المعتدين والظلمة المحتلين. اللهم طهر المسجد الأقصى من رجز اليهود الغاصبين، واحفظ أهلنا في فلسطين واجبر كسرهم وعجل نصرهم وأقل عثرتهم واكشف كربتهم وفك أسراهم واشف مرضاهم وتقبل موتاهم في الشهداء يا رب العالمين. اللهم اجعل دعاءنا مسموعا ونداءنا مرفوعا